Les amours، لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كيف كيبان لكم الوصفة تاعت اليوم؟ هي محبوب الجماهير، البغرير ساهل بزاف. وبالنسبة للبنات اللي ما كيصدقش ليهم، هاد الوصفة غادي تصدق لكم 100%، اللي فيها كاس عنبة ديال السميده، الله ينعم، عاشق كبير تاع الدقيق، كاس ديال الماء، نفس الكاس باش عبرنا السميده، نزيدو نص كاس، يعني لا، هما فيها جوج كيسان ونص، جوج كيسان ونص. كنديرو شوية تاع الخميره ديال العجينة وقبيصه تاع الملح. يمكن لكم ديروا قبيصه تاع السكر، انا ما درت حيت ما كتعجبنيش بالسكر. هنا غادي نخلطو، هنا غادي نخلطو مزيان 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 مزيان، تخلط العناصر مزيان. عاد كنضيفو، عاد من بعد غادي نضيفو الخميره ديال الحلوة مع المكون الرئيسي، المكون اللي كيخلي البغرير كيصدق 100%. غادي تشوفوه من بعد. هنا شعلت على المقله ديالي، غادي نخليها تسخن مزيان، لان من الاسرار ومن المهم البغرير ان تبوت ديروه لازم تكون المقله سخونة بزاف، يعني ما غاديش يصدق لما كانت المقله سخونة. ديك القضية تاع اللي كيسخن المقله عاد كيديرها في الماء وقت ما بيدير البغرير، فما كطلعش هي هذيك. بعدا بالنسبة لي انا ما كطلعش ليا هي هذيك. كيف كيبان لكم؟ جربتها في وحده، شوفوا تبارك الله خرجت كاملة متقبه، كاملة، واخا عويناتها صغار، المهم جات غزاله زوينة. المهم انا غادي نستمر حتى نكمل الكمية اللي عندي ورجع لكم. واخيرا وليس اخيرا، هذا هو الشكل ديالهم، كيجي زوين بزاف ورطبين ودايرين بحال الشهده، جاو غزالين. ماشي حيت زعما انا اللي دايرهم داكشي علاش كنشكرهم، ولكن vraiment جاو غزالين بزاف. كيف كيبان لكم في التصويره؟ شوفوا كيف كيبانوا تبارك الله على مزينهم. نتمنى انكم ايوا هادشي اللي كاين، وشكرا بزاف لكم لحسن المشاهدة، و بسلام عليكم حتى المرة الجاية، الوصفة الجاية.